ازيكم عاملين ايه اخواتي وحبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى يا جماعه نخلل عروق الكرنب. طبعا الطريقه سهله جدا وكل الناس عارفاها اكيد. هقول لكم بقى طريقتي ان شاء الله هتعجبكم جدا. اول حاجه كده اما اجيب الكرنب يا جماعه واحشيها وبخلص بيتبقى مني عروق، طبعا مش برميها. تمام. اي حاجه بتتبقى من الكرنبه مش بترميها، بتقطعيها حتت كده صغيره زي ما انتوا شايفين كده. وبعد كده هخللها. بجيب طبعا احط عليها ملح ابيض وكمان شويه شطه، واعصر بقى عليها كميه ليمون، يعني على قد ما تقدري، لان الليمون طبعا بيحافظ على ريحته وبيخلي ريحته جميله جدا لحد اخر عرق. طبعا عارفين يا جماعه ان عروق الكرنب بتغير بسرعه ريحتها. تمام. بعد كده بقى بحطه كده، بجيب جردل، اي جردل عندك او اي حاجه بتخللي فيها، بحط بقى فيها الكميه بتاعت اللي انا عملتها قطعتها، واحط عليها معاها قشر الليمون اللي انا عصرته. تمام. طبعا قشر الليمون ده بيحافظ على ريحته، بيخليه ريحته جميله جدا. بحط عليه شويه ملح كمان وشويه شطه، وكمان هحط بقى عليه شويه الميه وهقلبه وهسيبه كده لمده حوالي 3 4 ايام، او ممكن اقل كمان. طبعا مش بياخد وقت كتير على فكره. بقلبه كده تقليبه وهغطيه بقى واسيبكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وكمان اشتركوا في قناتي عشان يوصلكم اشعارات بالحاجات اللي بنزلها. باي باي.